خوتي، شفتوا معنا في هذا الفيديو كيفاش ال plan بان لكم، كيفاش كتشوفوا مدرب الخلوق وليد الركراكي مدرب الاسود بعد الانجاز التاريخي اللي حدو في نصف نهائي كاس العالم بقطر، كيفاش كتشوفوا الاخلاق ديالو، كيفاش كتشوفوا التهم اللي اتهموه بها. بغينا الاراء ديالكم وبغينا ايضا نعرفوا شنو الراي ديالكم في المستوى المغربي، المستوى ديال المنتخب المغربي، خصوصا بعد مجموعة من المفاجات الحقيقة اللي هي incroyable. شفتوا معنا الاقصاء ديال المنتخب الجزائري بعد الهزيمة التاريخية ديالو مع المنتخب الموريتاني ب1-0، وايضا شفتوا معنا الصعود بصعوبة بالغة المنتخب المصري اللي تاهل فقط بثلاثة ديال التعادلات. اخوان، بغيناكم تخليو الراي ديالكم، شنو هو الطموح المستقبلي ديال المنتخب المغربي؟ واش ممكن نشوفوه في نصف النهائي؟ واش ممكن نشوفوه في النهائي؟ واش ايضا ممكن نشوفوا انه يقدر يفوز بالكاس افريقيا بالكوت ديفوار 2024؟ او كتشوفوا ان المنتخب المصري قادر انه يرجع ويحقق مجموعة من الاشياء كيف عودنا المنتخب المصري اللي هو دائما ما كيخلق المفاجاة، دائما ما كيرجع في المقابلات وفي البطوله؟ خوتي، تهلاو لي فراسكم.